أيها المظلمون، أوليس فيكم قلوب تتحرك، والنساء أعراضها تهتك، والأطفال يقتلون، والشيوخ يعذبون ويذبحون؟ والله إن كل ما يصير هين حتى نصل إلى العرض. تتصل بي إحداهن فتقول: أوليس لكم قلوب تتحرك أو أفئدة تنتفض؟ أوليس لكم أخوات؟ أولسنا أخواتكم؟ يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. ليتني لم أصل إلى زمن لا أستطيع فيه أن أنصرهم إلا بالكلام. أين السلاح وأين أبطال الجهاد؟ أين القادة الذين مزقوا الكافرين؟ والله إنما يحصل بالشام يفتت أفئدتنا وقلوبنا ويجعلنا نتحرك في كل يوم كلما نظرنا أعراضنا تهتك. هي رسالة إلى أهلنا في الشام: إنما النصر صبر ساعة، وإذا اشتدت الأزمة انفرجت، وأشد الليل ظلمة أقربه إلى الفجر. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. يا قوي، يا عزيز، يا رحيم، يا جبار، يا منتقم، لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا ظالمين. فلا تكاد تمشي على ترابها إلا اختلطت قدمك بترابها معه الدم والرفات، فاخلع نعالك قبل دوس ترابها، فتراب حمص من رفات شبابها، وارفأ بقلبك من غمار شقائه، واعمره بالإيمان بين خرابها، وابرد غليلك من معين نعيمها، من رشفة من ريقها ورضابها. وإذا دخلت فباسم ربك فاقصدا عمر البطولة وادخلا من بابها، حيث الشجاعة والبسالة والفدا فيها، وأهل البأس من أصحابها. واستأذن الحور الحسان بنظرة في أوجه الأبطال من خطابها. وإذا رأيت ضياءها متدفقا فتبسم الشهداء عند كعابها، وإذا رأيت ظلامها متجهما فهي المنايا السود في جلبابها. وإذا جرت أنهارها فدماؤها ليست بماء عيونها وسحابها. وإذا تفتق وردها متلونا فلقد تلون حمرة مما بها. أسطورة يا باب عمرو، والذي خلق الخوارق أنت من أربابها. وثبات أهلك في زمانك آية من قصة الأهوال في أحزابها. ماذا يقال حقيقة أم أنه وهم الخيال أو بريق سرابها؟ قصص وربك حيرت في فهمها كل العقول، وذاك لاستغرابها. لولا مشاهدة العيون لقلت ذا حلم وضرب خيالها وعجابها. الطائرات وراجمات جهنم ومجنزرات تتقى بحرابها. وعزيز هذه الطائرات ونارها لا لن تخل اليوم من أزماتنا، وتجندا للموت يوم كليهة حتى ننال الخلد عند مليكنا. سنظل في هذا الطريق أعزة مستمسكين بديننا وكتابنا، حتى وإن نطق الزمان تعجبا من عزمنا وإبائنا ومضائنا.
فنقول صبرا يا زمان فإننا أبناء خالد والمثنى خالنا. يا شام صبرا فإن النصر يقترب، وسوف ينصر من للحق ينتسب. الله قدر ما يجري، فلا جزع من المصاب ولا خوف ولا هرب. تصبروا صابروا بالحق إن لكم وعدا من الله بالتمكين يرتقب. لا تحسبوا أن غير الله ينصركم، ورابطوا بكتاب الله واحتسبوا. الله أكبر من ظلم الظلوم، فلو طال التجبر لا يبقى له سبب. كم ظالم ساس أقواما بقوته قد مات ليس له ذكر ولا نسب. يا شام يا شام نار القهر تقتلني، والقلب في داخل الأحشاء يلتهب. أرى نساءك والطاغوت يقتلهم، والعرض يهتك، والأطفال قد سلبوا، وأمة الحق بالأهواء قد شغلوا عن الجهاد، فلا نصر ولا أرب. يا أمة النصر إن الشام قد ذبحت، فناصروها فإن الموت يقترب. أخي هل تراك سئمت الكفاح، وألقيت عن كاهليك السلاح؟ فمن للضحايا يواسي الجراح، ويرفع راياتها من جديد، ويرفع راياتها من جديد. أخي إنني اليوم صلب المراس، أدك صخور الجبال الرواسي. غدا سأشيح بفأس الخلاص، رؤوس الأفاعي إلى أن تبيد، رؤوس الأفاعي إلى أن تبيد. سأثار لكن لرب ودين، وأمضي على سنتي في يقين. فإما إلى النصر فوق الأنام، وإما إلى الله في الخالدين، وإما إلى الله في الخالدين. أخي إنني ما سئمت الكفاح، ولا أنا ألقيت عني السلاح. فإن أنا مت فإني شهيد، وأنت ستمضي بنصر مجيد. ارفع لواء العز فوق هضابها، واسلك سبيل الفخر تحت سحابها. أطفال إدلب قد غدوا أبطالها، ورجال دور الزور أسد رحابها. هذه بلاد دمشق يا قومي غدت وجها شجاعا، قد بعد كشف نقابها. هذه بلاد دمشق يا قومي غدت وجها شجاعا، بعد كشف نقابها. إني أرى والله أن ليوثنا صفوا صفوفا إلى دمشق وبابها. أبطال حرب أو كمات كرامة هبوا لقتل الكلب في أعتابها. أبطالنا في الشام صبر جلادا، لمن قوى والثبات الوقودي، لمن قوى والثبات الوقودي. الكل حولك يتمنى الشهادة، والدم ثاير في الرتب والجنود، والموت قرب ما بقى الا الزنادة. والله ما تبطي يا حامل يهودي. يبطالنا في الشام صبر وجلادة، لمن قوى والثبات الوقودي. يبطلنا في الشام صبر وجلادة، لمن قوى والثبات الوقودي. لمن قوى والثبات الوقودي. يبطلنا في الشام صبر وجلادة، لمن قوى والثبات
والثبات الوجودي، لمن قوة والثبات الوجودي. والله معكم لن يضيع عباده، والنصر قادم رغم كل القيود. من مات فيكم بشره بالسعادة، والحي رمز للشرف والصمود، لا للحياة والاحتفال. ماذا سأكتب يا شام الكرامات، والكل يسبح في وحل الخيانات؟ ماذا سأكتب؟ لا حرف يطاوعني على البكاء ولا في رسم آهاتي. النار في داخلي تقتات من جسدي، والهم والغم في صحوي ونوماتي. أموت في كل يوم كلما نظرت عيني المجازر في أرض الفتوحات. شيخ يعذبه الأوغاد في صلف من التكبر في ذل ومأساة، والطفل يقتل في غدر بلا سبب، والأم تغرق في دم الحشاشات. والعرض يهتك يا للعار في زمن تآمرت فيه ألوان العمالات. مجازر القتل والتعذيب ظاهرة على العيان وفي كل القنوات. يموت في كل وقت مسلم، ونرى جنازة العز في كل الجنازات. يا أمة العز، إن الشام غارقة في دمها، فتنادوا بالبطولات. ثوروا على الظالم الطاغوت، وانتصروا وجاهدوا الكفر في كل المساحات. لا يؤخذ الحق باستجداء هيئتهم، فحطموا الكفر وامضوا للكرامات. سيروا على منهج المختار، واتحدوا على الجهاد، فيا فوز الشهادات. من مات في ساحة الإيمان منتصر، لله نال بها أعلى المقامات. فناصروا راية التوحيد، وانتفضوا على الروافض أعداء الديانات. يا إخوة الدين، نصر الله موعدنا، لا يخلف الوعد من رب البريات. يا إخوة الحق، إن العدل غايتنا على اليقين، فماذا في المذلات؟ أقسمت بالله رب العرش أن لنا نصرا، وإن طال يأتي بالمسرات. يا رب، وحد صفوف المسلمين على نور الهداية من وحي الرسالات، وانصر شآم المعالي في بليتها على الطواغيت من شر الحثالات. غاد كالخير كالليل كالرعد شرارة، راض كالسيف كالريح كالموج غزارة. غاد كالخير كالليل كالرعد شرارة، مقدام يطلب ثاره ويرى في الموت بشارة. يا زل طاغوت الدنيا لا يملك غير حجارة، يهلكها كبابيل تخرق بالرعب جدارا. فبنى بالخوف حصونه أعلى فيهم أسوارا، فتفجر فيهم غضبا أنشب فيهم أظفارا. كشظايا النار تراه مغوار يصنع غارا، ما خف الخطوة حتى وقع بالموت قرارا. نفسي الفداء لجيش حر ماجد، خاض المنون وبات في أنيابها كل العمائم. إن رفعت مقامها شسع المجاهد جل عن أشنابها. ولأنتم أهل الرباط الحق، إذ هم في رباط الزور في سردابها. أين الحرائر من سطور سمائها، من بقها وبعوضها وذبابها؟ فامضوا كراما راشدين أمامكم ركب الشهادة، أبشروا بثوابها. قولي إنما الإسلام عز، ونفس المؤمنين به رضية. ديار المسلمين غدت تنادي، وتشكو ضعفها يا للرزية. سأرحل للعلا لا للدنية، سأرحل للمعالي يا أخي. سأرحل عاقدا كل الأماني، بإذن الله نهديها هدية. هاتوا سلاحي، قد تعبت من الخطب، ما عاد يجدين التكلم يا عرب.
ما عاد يجدينا التخاطب والهرب. يا مسلمون وثار في قلب اللهب، يا مسلمون وكلنا تحت العذاب بلا سبب. أموالنا في غير نصرة ديننا، في غير نصرة أرضنا، في غير نصرة عرضنا، وسلاحنا أضحى حطب. تحت الطواغيت انتحرنا أو سجدنا أو خضعنا تحت حكم أبي لهب. أواه يا جيل الذنب، أواه يا جيش البطولات المجاهد في الكتب. هل يخرج الأبطال من ورق الكتب؟ إني لأسأل في عتب، إني لأسأل في عتب. أين الملايين؟ أين الملايين التي زادت على عد الرتب؟ أين السلاح وأين جند المسلمين؟ أما لنا غير الكذب؟ أو ما لنا من قائد للدين والإيمان والتوحيد دوما ينتسب؟ إني لأقسم بالذي برأ البرية من عدم وأقام أسباب النعم، لن ينصر الإسلام إلا من تمسك بالقيم وأقام شرع الله في كل الأمم. أقسمت بالرحمن، بالله العظيم وبالرحيم وبالقوي المنتقم، لن ينصر التوحيد إلا من تكفنا بالعقيدة واليقين وبالعزيمة والهمم. أقسمت أن الدين منصور وأن الكفر مدحور، ولو جاروا ولو قالوا ولو طال الظلام فنوره آت وقد كتب القلم. يا رب أنت المستعان وإننا أبدا لفضلك حالة فقراء نرجوك في كل الأمور، وما لنا في غير منك يا كريم رجاء. يا رب أنت المستعان. يا أخي المسلم نعاني في زمان العنفوان، كلنا تحت السنان، قد شربنا الذل ألوان، دارت الدنيا علينا، ما بقى شيء في يدينا، الهوى يرمي إلينا غدره والكل قد خان. كم يتيم يتمنى أن يرى منا ومنا، راح من بالعطف منا والجزاء من جنس الإحسان. أمة الحق أفيقي اضربي سيف النعيق، إنما النصر الحقيقي أن يرى للدين أعوان. إنا رجال أحمد نحيا بدحر الباطل، من عاش منكم إن يعش يا غارة الله، يا غارة الله جدي السير مسرعة وحطمي كفرهم. يا غارة الله منكم إن يعش فالعدل في تنازل. بواسل